يا ولد، اكو team كتلوني ورجعت لهم مرة ثالثه. مثل ما تشوفون، شوف صاحبهم مطيني هنا، احا، جاي loot العزيز، ابلع knock finish. المهم بقوا اثنين، يزيد وصاحبه. انا ما شفت اسمه يزيد ضجت لله. المهم بشوا عليه، عندهم سبايدرات، هم محترفين. المهم قاموا هنا يرمون عليه. سويت انا طبيت البيت، قمت اراوغ بيهم. هذا يزيد ترس البيت حارقات، مثل ما تشوفون سواه نار كله. المهم صار قبال هنا بال spider، بس راح لي ورا الجدار. المهم انا انسحبت هنا. يا ولد، هذا حساب الانستغرام، اي واحد يحتاج من عندي اي شيء يراسلني عليه واجاوبكم. المهم يا الربع، صرت هنا، هنا شمرت حارقه، واحد فوق البيت رمى علي هو، فصرت هنا، صاروا اثنين علي. قلت خل ابشرهم، واحد يسار وما ادري بيه. ابلع، تعال يزيد يا محمد، بلعته. والله العظيم من شفت اسمه يزيد قلت لازم اقتله، ما بيها مجال، بل قندره اسوقك. اكس بلاور يا الربع.